50 ما في انتوا كم 100 يقول 100 شخص. شلو خلاص يا الشكل مساعد دكتور ايش هيك ولا بدري كنا आवाज कहीं खेले ना फांसी राजी थी करना यार فرخان علي أمير خان صراحة شاكر ولدي السلام عليكم. نسيب قل نسيب قل نصيب بهادر حبيب الرحمن سميع الله سناء الله شتي يقولوا لي اليوم يا ايه لك امجد الطوح كنان امجد غزوه ما تمام ما لا شاول اخوها بس ايه وهذا محمد إيجاز نعم محمد ربيع ظهور आजाद राजा का ना تاسو لك شاته کینه یاره شاده شي کینه محمد لکینه رزاق. تاسو کینه راته شي ته بل کینه محمد رزاق ياسر علي